إخوتي أخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إزاء المهزلة التي تحدث الآن في تونس، وخاصة في هذه الأيام بالذات، وجدت لزاما علي أن أتحدث على غير العادة لأضع النقاط على الحروف، لأن ما حدث وما تفوه به المهدي جمعة وعدد ممن يصفون أنفسهم بالسياسيين والإعلاميين في تونس فاق جميع الحدود، فاق جميع الحدود في الكذب والافتراء حتى على التاريخ وحتى على تونس وتاريخ تونس. ويعد بحق، استمعت لهذه التصريحات، تعد هذه التصريحات استفزاز لمشاعر الشعب التونسي وتعدي على قيم الشعب التونسي وعلى أصالته. يريدوننا اليوم وبكل وقاحة أن نركع للكيان الصهيوني، وأن نذل أنفسنا بأنفسنا في بلادنا حتى يرضى علينا الصهاينة. هذا ما يريدونه، يريدون إذلال الشعب التونسي بدعوى أن لا سياحة بدون دخول الإسرائيليين الصهاينة إلى تونس. ما هذه الفرية؟ ما هذه الكذبة؟ كأن سياحتنا مرهونة بدخول سياح من فلسطين المحتلة يحملون جواز سفر صهيوني، وإلا ما ثماش سياح في تونس. منذ متى كان ذلك؟ منذ متى كان ذلك؟ ما هذه الوقاحة؟ جايبين لنا هذه الكبولة من كولونيا، الرقاصة هذه اللي تزور الكيان الصهيوني وتمشي ترقص في الكيان الصهيوني، هكا وزير سياحة ومطبعة معاهم من جميع الجهات حتى نفذوا سياسة جديدة تتعلق بالسياحة التونسية، مبدأها لا سياحة في تونس بدون فتح أبواب تونس وعرض تونس للغزاة الصهاينة بدعوى الحج إلى معبد الغريبة. لا، معبد الغريبة ماهوش مسمار شحار. معبد الغريبة هو بالدرجة الأولى معبد تونسي، وإخوتنا اللي يزوروا في هالمعبد هذا أولاد تونس، اليهود بتاع تونس مسموح لهم باش يجوا. لا يمكن منع يهودي تونسي من أصل تونسي أن يزور جربة ويزور تونس ويحج إذا أراد، أو يزور ذاك المعبد. ما هوش حج، هو زيارة تكرم وتبرك بذاك المعبد. وفما ناس ما تعرفش أن ذاك المعبد يزوروه مسلمين يهود من قديم الزمان. المعبد هذا سمي على اسم امرأة نجت من حريق لأعجوبة، ردوه كأنه ولي، يعني ولية صالحة كما السيدة المنوبية. هذا هو الأصل متاع المعبد هذا. يقولوا عنه أنه أقدم معبد وكنيس يهودي يعني في إفريقيا وفي كذا، وعملوا حوله أسطورة، نسجوا حوله أسطورة. الصهيونية العالمية نسجت أسطورة حول معبد تونسي في جزيرة جربة التونسية. لا أبدا، هذا كذب. ما هوش أقدم معبد، ليس أقدم معبد. ذاك المزار
قديم صحيح، لكنه مزار مشترك للمسلمين ولليهود وللتوانسه الكل وللعرب الكل. يمشوا النساء ورجال ويزوروه ويتبركوا به، وخاصة من النسوة من قديم الزمان، طلبا للشفاء وطلبا للخصوبة. المرأة قال عاقر تمشي غادي عسى أن يفتح الله عليها وترزق بطفل ولا ببنت. هذا هو المعبد. هذا ردوه لي كنيس وردوه مش عارف شنو، أقدم معبد وكذا كنيسة يهودي. يعني خاصة مش يقولوا أن جزيرة جربة وتونس كاملة موطن أصلي لليهود. يعني مش مزيش فلسطين غادي أعطتها بريطانيا وجعلت منها موطن، جعلت منها وطن قومي اليهود. الآن يحبوا يعملونا من جزيرة جربة، وربما من جنوب التونسي، وربما من تونس كاملة كذلك وطن قومي للصهاينة. شنو هذا؟ يعني جلدهم خاخكم شنو صار لكم؟ أنا أقول لكم علاش. يعني تتابع الأحداث وتسارع الأحداث وتسارع وتيرة الأحداث في تونس بهذه الدرجة. ما تظنوش إخوتي أخواتي أنا النهضة خرجت من الحكم، ما خرجتش. خليني نكون معاكم صريح، النهضة أو النكبة لم تخرج من الحكم. مهدي جمعة وين كان؟ فما ناس يغطوا. يعني شوفوا صار مهدي جمعة خرجوه نهائيا من حكومة علي العريض. وين كان؟ ما كانش في حكومة علي العريض. وشكون عينه غادي؟ وزير الصناعة. بالكش الجنون جابوه حطوه غادي. ألم يعين من قبل النهضة في حكومة علي العريض وزير؟ ولماذا عينوه في حكومة علي العريض إذا لم يكن شريك مع عصابة النكبة التي نصبها الاستعمار علينا؟ حلوا عينيكم. شو ما يعني 3 شهور 4 شهور نسيتوا تمحى تماما أن مهدي جمعة كان وزير في حكومة علي العريض. وعلاش إذا حبيتوا تعملوا حكومة جديدة علاش ما جبتوش واحد من خارج العصابة هذه؟ جبتوا واحد من صلب عصابة النكبة وزير في حكومة العريض وحطيتوه رئيس حكومة. لماذا؟ حتى تبقى النهضة تمسك بزمام الأمور كما عملوا مع بن جدو. وإن كان بن جدو ما كانش في حكومة العريض زاد قولوا لا زاد جابوه جديد. يعني رئاسة الحكومة بيد النهضة، وزارة الداخلية بيد النهضة، ووزارة الدفاع بيد من؟ بيد المرزوقي قائد الأعلى للقوات المسلحة التونسية. هذا هو الواقع. ثم ناس للأسف الشديد في تونس ذاكرتهم قصيرة جدا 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 جدا. ما يعرفوش تعشوا البارح، ما يعرفوش قبل أسبوع وين كانوا، ما يعرفوش. ومن كانت ذاكرته قصيرة لا يستطيع أن يعرف أين يضع قدميه، ولا يستطيع أن يميز، لا يستطيع أن يميز بين يسراه ويمناه. كيفاش؟ يعني صدفة هكا مهدي جمعة خرج من حكم، يعني استقال العريض حتى يكون في عندكم مستشارين والاطارات بتاع الحكومه بتاع العريض ما زالوا موجودين في القصبه كلهم عن بكره ابيه. ما تغير كان الوجه، نحى العريض وحطوا وزير العريض اللي هو مهدي جمعه وزير الصناعه، حطوه رئيس حكومه. هذا هو التغيير اللي صار. يدشلوا عليكم. لا الغنوشي مازال يحكم، والعصابه بتاع العملاء والخونه مازالت تحكم في تونس. فقط قعدوا في التالي، وخروا شويه التالي وحطوا مهدي معزل هذا القدام، وهم
هم يمشوا فيه بالتليكوماند، ومش بالتليكوماند، يدخلون له الوزاره غادي يملوا عليه داخل في قصر القصبه، ماشيين جايين عليه، وهم اللي وجهوا فيه، وهم اللي جابوا هذه امال كبوله وحطوها وزير السياحه. لان الغنوشي وعصابه الغنوشي كلها متواطئه مع الصهيونيه. زياره الغنوشي الايباد عارفين، ومكين وجبالي، هذا متواطئين. هذه المله النتنه هذه بتاع النكبه متواطئه مع الصهيونيه حتى النخاع وعمل الاستعمار، وتخدم اهداف امريكا واهداف الصهيونيه العالميه واهداف الاستعمار الصليبي الصهيوني. هذا اخوتي اخواتي انا متعجب، يعني مستغرب في ناس مفروض منهم يكونوا شويه عنده شويه مش طالبين كثير، شويه من ذكاء، وشويه من عقل، وشويه من تروي، وشويه من ادراك. فاذا بهم ردوا لي مهدي الجمعه فهمني انسان ما عندوش علاقه بالنهضه نهائيا، فصلوه نهائيا عن النهضه. لا نهضوا ومحكوم من قبل النهضه. والدليل على ذلك انه لا يستطيع لا حل رابط الثوره، ولا يستطيع لا حل المجد التأسيسي، ويخضع بالكامل لإرادة المجد التأسيسي، ولا يستطيع أن يفعل شيء دون موافقة ذلك الشيخ العميم الخائن راشد الغنوشي. كل ما يتحرك الآن في تونس إخوتي أخواتي هو أولا بإرادة أمريكا والصهيونية العالمية التي جاءت بهذه العصابة إلى تونس، وخاصة بإرادة المقيم العام المندوب السابق الأمريكي جاكوب واليس، ذلك الصهيوني الأمريكي اللي عدى حياته في إسرائيل، وخدم في جيش إسرائيل، وجابوه لنا من غابي من كيان الصهيوني مباشرة إلى تونس ليصبح الحاكم العام لتونس. فما تلقاش واحد في تونس يتكلم عنه. يعني ماخذين أمور خطيرة كيف هذه في تونس، يعني ماخذينها مأخذ الاستخفاف. لا كيف يعقل يجيبوا لنا واحد أمريكي صهيوني حتى النخاع وكان يخدم في الكيان الصهيوني وينصبوه على تونس حاكم أو سفير أمريكي بين قوسين. إذن يلزمنا شيء من أعمال العقل باش نفهموا الترابط الموجود. تو الآن طلعين الطلاع قال لك ما ذماش السياحة في تونس إلا بإدخال الصهاينة بحجة الذهاب إلى الغريبة. لا، الغريبة هذه معبد تونسي للمسلمين ولليهود التوانسة. احنا بالنسبة لنا في تونس عشنا قرون وقرون مع اخوتنا. ما عندناش مشكلة مع اليهود، مع الديانة اليهودية، ما عندناش مشكلة مع الديانة اليهودية، ما ثماش مشكلة بيناتنا أبدا. بجلناهم وقدرناهم وعاشوا معانا. تونس كانت مليانة. الحفصية في تونس، هذا في تونس العاصمة، حي الحفصية والأحياء عايشين مع المسلمين في نفس الأحياء، ويباشرون ويمارسون عباداتهم بكل حرية. وهناك روابط يعني عائلية مع التوانسة الآخرين. ما كانش عندنا حتى عداء بيننا وبين اليهود اللي هما توانسة كيفنا كيفهم. العداء
خلقته الصهيونية العالمية. العداء خلقته الصهيونية العالمية اللي هي حركة نشأت في أوروبا عن طريق تيودور هرتزل. وشكون وين نشأت؟ بالكش طلعت في تونس الصهيونية العالمية، لا، تاني نشأت في أوروبا الشرقية، بولندا وتشيكوسلوفاكيا وروسيا. اليهود خاصة اليهود الشرقيين بمعنى من شرق أوروبا. والدليل على ذلك كل قادة الكيان الصهيوني من أصل بولندي وروسي وتشيكي وغيرهم، جولدا مائير وإسحاق شامير ومناحم بيجن، تم كلهم أصلهم يعني الطبقة الحاكمة اللي ماسكة كل شيء في الكيان الصهيوني أصلها من أوروبا الشرقية. حتى اليهود التوانسة اللي هاجروا مساكن إلى الكيان الصهيوني، يقول مساكن لأنهم الغرب يعني تم التضليل بهم والغدر بهم. ثم أعداد كبيرة هاجروا إلى فرنسا وكذلك. يعني غلطة منا نحن تونس، غلطة منا التوانسة. احنا يعني في خضم الصراع اللي صار في فلسطين على فلسطين دخلنا امور كثيره، ارتكبنا حماقات. طبعا ارتكبنا حماقات. مفروض اليهود العرب اللي كانوا في تونس وفي الجزائر وفي المغرب وفي ليبيا وفي اليمن وفي العراق وفي مصر يبقوا حيث مواطنين عرب معنا. انتم يهوديين لكن مواطنين مصريين ومواطنين توانسه وجزائريين وليبيين المفروض يبقوا غادي، مش نهجرهم. يعني تهجيرهم هو عبارة عن دعم للصهيونية. هفوات ارتكبت خاصة في الخمسينات وفي الستينات، أدت إلى تهجير أعداد كبيرة من مواطنين توانسة وجزائريين ومغاربة وليبيين ومصريين ويمنيين وعراقيين، تهجيرهم إلى فين؟ إلى فلسطين المحتلة. فوقعوا تحت قبضة الصهيونية العالمية وقبضة الاستعمار الصهيوني القادم من أوروبا ويعاملون هناك في فلسطين المحتلة ما يسمى بإسرائيل، يعاملون كمواطنين من الدرجة الثانية والثالثة، بالرغم أن عدد اليهود من أصل عربي يساوي تقريبا 60% من تعداد سكان ما يسمى بإسرائيل. 60% من سكان ما يسمى بإسرائيل هم من أصل عربي، من أصل مصري وتونسي وجزائري ومغربي ويمني وعراقي وكويتي وإماراتي وغيره، كانوا عايشين معانا. هذم أبنائنا، هذم ولاد بلادنا، ما يلزمناش نسلموا فيهم، ما نسلموش فيهم. وأنا أول من أطالب بعودة يهود توانسة من الكيان الصهيوني لتونس. مرحبا بهم، قل هيك مرحبا بهم، مرحبا بأي يهودي تونسي موجود في الكيان الصهيوني يعود إلى أرضه في تونس ويعيش في أرضه وأرض أجداده. هكذا يجب أن نقيم الأمور. وأنا أطالب جميع اليهود العرب اللي هم 60% من السكان، مجموع السكان في الكيان الصهيوني في فلسطين المحتلة، أطالبهم بالعودة إلى أوطانهم في مصر وفي الجزائر وفي ليبيا وفي غيرها، على أن يعادوا الصهيونية العالمية اللي هي حركة استعمارية، لا، حركة استعمارية أوروبية نشأت في ركاب الاستعمار الأوروبي الفرنسي والإنجليزي للمنطقة العربية.
ولا تمثل يهود العالم، لا تمثل يهود العالم. هذه تحايلت على يهود تونس ويهود الجزائر والمغرب، واليهود العرب تحايلت عليهم باش تكون بيننا وبينهم عداوه. بين هذا ما يفعل الاستعمار، يجيب الكيان. احنا عايشين منذ قرون طويله، الاف السنين مع بعضنا، الاف السنين مع بعضنا. المعبد الغريب هذا يعود تاريخه الى 2500 سنه. اي فما معابد اخرى كثيره، تجربه فيها اكثر من 11 من معبد يهودي في الحاره الصغيره والحاره الكبيره، هذا فقط. احنا عايشين مع بعضنا منذ قرون طويله، منذ الاف السنين، ما ثماش العداوات هذه ابدا ابدا. معانا في النسيج الاجتماعي، ومعانا في الثقافه. تلقى عندنا وزراء احنا يهود في تونس، واكثر وفاء لتونس من بعض المسلمين بين قوسين، اكثر وفاء هؤلاء اليهود، ودافعوا حتى في الحركه الوطنيه التونسيه. اي نعم، في الحركه الوطنيه التونسيه كان هناك يهود توانسه احرار وقفوا في وجه الاستعمار لتحرير تونس. ما ننساوش هذا، ما نخلطوش الامور في بعضها، لا نخلط بين هذا وذاك. احنا عدونا هو الصهيونيه العالميه، والعدو الصهيوني الذي زرعته بريطانيا راس الافعى في فلسطين. اي تعرفون القصه كيف الثوره هذه صارت، بس ما سمي بثوره الربيع العربي، هي تكرار لتلك الثوره التي قام بها لورانس. اي مشى للشريف حسين وثور العرب ضد الاتراك كذا، كانوا نسخه الاصل عملوها معنا. ثوروهم زمان الاتراك، كانوا موجودين العثمانيين يعني في الجزيره العربيه وفي العراق وفي لبنان وفي سوريا وفي المنطقه كامله وفي مصر وكذا. جو الانجليز ومشوا للشريف حسين وعدوه وعود معسوله انه سيصبح يعني امير وخليفه وتتكون دوله عربيه قويه، والاتراك مستعمرينكم. شوفوا كيفاش طريقه التعامل. وحشدوا اعداد كبيره من العربان بقياده لورانس، وهجموا على العثمانيين في العقبه وفي كل مكان، وتم طرد الجيوش العثمانيه التركيه من المنطقه. وبعد ما استتبت الامور ايش عملت بريطانيا؟ يعني اول ما عملته بريطانيا هو انها حنثت وانها تنكرت لعهودها، وعد بلفور مشؤوم في 2 نوفمبر 1917 الذي وعدت فيه بريطانيا بإقامة وطن قومي لليهود في فلسطين، ليهود أوروبا باش تجيب يهود أوروبا، لأن الحركة الصهيونية كانت قائمة وتنتشر بين يهود خاصة في شرق أوروبا، وبدأت تكتسح في غرب أوروبا نتيجة اضطهاد اليهود في أوروبا. تم اضطهاد اليهود، صارت مذابح في فرانكفورت وفي برلين وفي وارسو وفي كل مكان، وفي في في في, في روسيا. كانت هناك يعني مجازر ارتكبت ضد اليهود عبر قرون طويله، حتى في القرون الوسطى يصير اي وباء اي كذا في اوروبا يمشوا يقتلوا اليهود، يقول لك اليهود هم المسؤولين. هذا واقع تاريخي. فاليهود عملوا هالحركه هذه، الحركه الصهيونيه، حركه اوروبيه استغلها الانجليز باش يجعلوا من هذا الكيان المسخ، واستغلال المشاعر الدينيه. استغلوا المشاعر الدينيه، الحنين الى اورشليم والحنين كذا كذا موجود عند الجاليات اليهوديه اللي عايشه في الصقيع والبرد وكذا، استغلوه وجلبوا هؤلاء اليهود على متن البواخر والطائرات
القطارات بأعداد كبيرة، ووطنوهم في أرض فلسطين وأعطوهم الأرض هذه أرض، وطردوا الفلسطينيين كما تعلمون تقتيل وتشريد وكذا من عام 1917، وبريطانيا تقتل وتشرد في الفلسطينيين حتى العام 48، أكثر من 30 سنة، والإنجليز يفعلون كل ما في وسعهم لتوطين اليهود، قطعان اليهود الأوروبيين، جلبهم من أوروبا الشرقية ومن كل مكان، وتوطينهم في فلسطين وتشريد الشعب الفلسطيني من الأرض، لكي يصبحوا حراس مؤتمنين على مصالح بريطانيا في المنطقة العربية بأسرها، وخاصة في الجزيرة العربية ومصر وبلاد الشام والمناطق هذه كلها. قاعدة عسكرية باسم وطن قومي لليهود، وانتقام من قبل شوف الروح الصليبية المتأصلة في نفوس الإنجليز، ما نساوش صلاح الدين الأيوبي، ولم ينسوا رشد قلب الأسد هذا اللي جاء من إنجلترا، ملك إنجلترا الذي هزمه صلاح الدين الأيوبي، ورغم أنه هزمه إلا أنه ودعه في ميناء عكا وهو عائد، وقال له وأعطاه هدايا. شوفوا التسامح بتاع صلاح الدين الأيوبي، لحد اسم سردان الآن، لحد الآن يذكروا فيه صلاح الدين الأيوبي. لما أي أوروبي مؤرخ أوروبي يتكلم عن صلاح الدين أو عن سردان يشعر بالرهبة إلى الشخصية هذه. قائد عسكري كبير هزم الصليبيين، وبالرغم من ذلك اشتهر صلاح الدين باستقامته وحسن أخلاقه، وحتى في الحرب صلاح الدين الأسرى ما قتلش أسرى، صلاح الدين هزمهم، لكن بعد أن هزمهم أكرمهم وأرسلهم إلى أوطانهم، وأعطاهم الهدايا وقال لهم لا تعودوا مرة أخرى غزاة، اجوا حجوا كما تحبوا أنتم، أرض مفتوحة. هكذا هم أجدادنا، وهكذا نحن، ما عندناش احنا عداوة لا الديانة المسيحية ولا اليهودية ولا هذه عقيدة كل إنسان، يقول احنا كل شاة معلقة من كرح، ربك سبحانه وتعالى سيفصل بيننا يوم القيامة. الدين لله وحده، أنت كتصلي وتعبد وكذا ماكش تعبد لي ولا لغيري، تعبد الله سبحانه وتعالى، وأنت مسؤول أمام الخالق، مش لا مسؤول لا أمام العبد ولا أمام رئيس ولا أمام زعيم ولا لا، هذه بينك وبين الخالق نتاعك، هذه هي الديانة. أما تشغلي من الديانة اليهودية تعملي منها هكا على أساس هذا نعملوا دولة مسيحية، جميع مسيحيين العالم نحطوهم في دولة واحدة، وجميع مسلمين العالم نحطوهم في دولة واحدة، مش نولي نرجعوا نعملوا هذه رابطة دينية. شنو اللي يربط؟ ثم رابط دم يربط بين واحد بولندي وروسي وبين تونسي يهودي تونسي، هذا ماشي، مش عرق، هو ديانة هذه مش عرق. شوفوا أنت اليهودي التونسي كيفاش منظره، شوف اليهودي البولندي كيفاش منظره، تجمع اليهود غادي، وبعدين هؤلاء مش بالولادة يهود، هذا الديانة اليهودية انتشرت من قديم، يعني في أصقاع أوروبا، في ناس كده أوروبيين، هم أوروبيين الأصل، اعتنقوا الديانة اليهودية، آمنوا بالتوراة واعتنقوا الديانة اليهودية، لكن ما عندهمش علاقة مش بالعبرانيين أو علاقة باليهود كانوا في فلسطين، تنسهروا في فلسطين غير، وما ذماش هذه يقول لك بوغروم مش عارف شنو وكذا، هذه حكاية فاضية ما ثماش منها، هذه حكاية فاضية. والدليل على أن هناك
انتشروا في المنطقة كاملة هذه، تجدهم حتى في المغرب وتجدهم في اليمن. اليمن كان فيها جالية كبيرة جدا من اليهود، جالية كبيرة عايشين من قديم الزمان هناك. ايش مخليهم ساكن توا يمشوا من غادي من اليمن اللي هي بلادهم ويسكنوا في فلسطين المحتلة، ويرضخوا لقوانين، يرضخوا شكون؟ يرضخوا لليهود الأوروبيين الاستعماريين المتغولين. شوفوا الحكومة، شوفوا الأسماء أنتم بتاع أعضاء الحكومة في فلسطين المحتلة، الأسماء بتاعهم وليبامان وغيرهم، الأسماء أسماء أوروبية كلها. ما تلقاش، نادر جدا تلقى واحد في الألف من أصل عربي، وما يثقوش فيهم، ويعاملوا فيهم كمواطنين من درجة ثانية وثالثة. ولذلك اليهود التوانسة اللي موجودين، وهناك عدد يعني لا بأس به من اليهود التوانسة الموجودين، نتحدث عن تونس الآن، لا أتحدث، خلينا من الجزائر ومن ليبيا والأخرى، لأن قلت لكم المفروض الأصل أن يعود هؤلاء اليهود متاعنا يعودوا لبلادنا، هذا هو الأصل. اليهود التوانسة مرحبا بهم في أي وقت، حتى ولو أعطوا الجنسية الإسرائيلية مرحبا بهم في أي وقت، لأن التونسي يبقى تونسي. وأقولها لكم، اليهود التوانسة حتى داخل الكيان الصهيوني أكثر غيرة على تونس من برشا مسلمين بين قوسين، أكثر غيرة. وعايشين غادي، قداش من تقارير شفتها أنا تلفزيونية، عايشين غادي وحالين أم كلثوم وطيبوا في الكسكسي وياكلوا معنا، قاعدين متشبثين بالحنة وبالجوي وبالداد بتقاليدنا أكثر من بنات تونس وأكثر من رجال تونس. مازالوا عايشين غادي متشبثين بتقاليدنا القديمة، ويلبسوا حتى في الجبال، باين في العيال نتاعهم يلبسوا في الجبال، يلبسوا في كذا. تمت بلادنا هذه، تونس متأصلة فيهم، تونس تسكنهم، حتى ولو كانوا داخل الكيان الصهيوني فإن تونس تسكن قلوبهم. ومرحبا بهم، إخوة لنا في تونس. خلي يجيو، معليش حنجيب جواز السفر الإسرائيلي، احنا نعطوه جواز السفر التونسي، ما نعترفوش به احنا جواز السفر الإسرائيلي. يوصل حلق الواد، يوصل الميناء، مطار تونس قرطاج، نرحبوا بهم، ادوا له جواز سفر تونسي، مش وثيقة دخول، لا، ياخذ اعطيه جواز السفر التونسي بتاعه. لا نتنكر ابدا لاخوتنا، تم عايشين معانا من قرون، هذا ولاد تونس وبنات تونس. نمشي لفرنسا نلقاهم في بلفيل غادي اليهود تاع تونس، تلقاهم في القهوة عزايز كذا يتكلموا التونسية باللهجة التونسية مع بعض. امشوا شوفوا في فرنسا، امشوا شوفوا، موجودين مئات الآلاف عايشين غادي لحد الآن، محتفظين بعاداتهم وتقاليدهم وبلهجتهم التونسية. كيفاش هذا يجب أن يمنحوا الجواز السفر التونسي، جواز السفر الإسرائيلي هذا لا نعيره أي اهتمام، لأن مش معترفين نحن بهذا الكيان. احنا الكيان الصهيوني لن نعترف به أبدا ومطلقا. هذا ينطبق فقط على اليهود متاعنا، على المواطنين التوانسة اللي نسميهم هكا من أتباع الديانة اليهودية. يجب أن لا نمنعهم من دخول تونس، ومرحبا بهم في أي وقت في بلادهم. ينجموا يجي في تونس يعيشوا، يقعدوا معنا، يعملوا استثمارات، يملكوا، من حقهم، هذا من حقهم. أنا يكون إثبات أنه أصله تونسي، وكل شيء، السجلات موجودة، السجل موجود، والتونسي تونسي يبقى، التونسي تونسي مهما كانت الديانة متاعه يبقى تونسي درجة أولى، لأن تونس تسري في دمه وعروقه.
ومستحيل باش تنكر، ومستحيل مش باش تنكر البلاد الا القله القليله الشاذ، والشاذ لا يقاس عليه، الشاذ لا يقاس عليه. انا اقولها لكم وانتم تعرفوني، انا موقفي من فلسطين وموقفي من الكيان الصهيوني مش من اليوم، مش من اليوم، وعارف انا الموضوع هذا هو الشغل الشاغل متاعي مني كنت مش عارف يعني، ممكن كنت شاب صغير. هذا شغلي الشاغل، لا اعتراف بالكيان الصهيوني مهما كان. واليهود الاخرين جايين كما عمل هذا رضا ابو الصفير باوامر من الغنوشي. قلت لكم راهو ما تغير شيء، افهموا يا ناس، اريدكم ان تعرفوا وتعلموا وتتيقنوا بان النهضه ما زالت في الحكم، بان النهضه ما زالت تحكم، وان التركيبه اللي جابتها لنا امريكا ونصبتها هي وانجلترا ونصبتها علينا بعد الثوره مباشره، تركيبه العملاء هذه طرطور قرطاج المرزوقي والغنوشي والعصابه نتاعو ما زالت هي ماسكه كل شيء. حتى وزاره الداخليه مش فقط من جدو، شوف ايش تغير فيها وزاره الداخليه، في نفس الوجوه قاعده، هي ما تغير شيء، راه ريانا شانجي قاعد كده، فقط نشوف الوجوه. والاعلام التونسي يلعب في دور خبيث، يدشع الناس. اعلامنا في تونس اعلام تدجيل وتضليل، جايبين عاملين حوارات وكلام فاضي، فهمني. لكن بشيء يعني ثم مثل الماني يقول لك عن شخص تختلط عليه الامور معش فلم يعني يعجز عن التمييز من شده ما تختلط عليه الامور. يقول مثل الالماني انه لا يرى الشجره او لا يرى الغابه، انه لا يرى الغابه من كثره الاشجار. Er sieht den Wald nicht vor lauter Bäumen. Er sieht den Wald nicht vor lauter Bäumen. إنه لا يرى الغابة من كثرة الأشجار. يعني تختلط عليه الأحداث من كل مكان، ما عادش يشوف الشيء الجامع ما بين الأحداث هذه، الشيء الجوهري ما يغيب عليه. تجي ليل ونهار في التلفزيون، تنجم نشوف في حصص قداش في الأحداث، يجيبوا لك فلانة وفلانة وفلانة وكذا، وفي نطاق مزح وفي نطاق شنو وكذا، وكله للتضليل، كله باش يعدوا السم حشاكم هذا اللي يحب يقضوا به احساس الشعب التونسي، يردوه قطيع من الاغنام وقطيع من الابقار والماشيه عن طريق قنوات تلفزيونيه ماجوره، وحتى الصحف كذلك تلعب في نفس الدور الخبيث، دور التضليل والتبجيل والتركيع لإرادة الأجنبي. والغنوشي قاعد يحكم وهو عميل، لكن قاعد يقوم بالدور المناط بعهدته من قبل الصهيونية العالمية، أي باك، من قبل أوباما ومن قبل الإنجليز وغيرهم. وعصابة النهضة ما زالت تحكم، وطرطور قرطاج كذلك ما شادد الجيش تبين جدو متاعهم، وزير الداخلية رئيس الحكومة متاعهم، يعني وزير في حكومة العريض، علاش ما جابوش واحد من برا؟ والمستشارين نفس المستشارين، مجد السيسي نون بارلون با، أو تعرفوا شنو بديهم. وعلاش يتكلموا توا ينتقدوا يقولوا كذا كذا يحلوا في فمهم؟ علاش في الدستور رفضت النهضة والمؤتمر واحزاب اخرى عميله تونسيه ومع اكثر العملاء هذه الايام رفضوا تثبيت يعني تجريم التطبيع مع الكيان الصهيوني؟ علاش رفضوه؟ جاتكم النتيجه الان بتشوفوا. لانهم هم من اكبر المطبعين، النهضه الغنوشي والعصابه نتاع العملاء نتاعو من اكبر المطبعين مع الكيان الصهيوني، ومن اكبر الراكعين الساجدين
لنتنياهو وعصابة الصهاينة في فلسطين. هؤلاء المتسربلين برداء الإسلام والإسلام براء منهم هم أكبر الخونة وأكبر العملاء وأكبر السافلين الساقطين. ويجي يتكلم توا أي واحد منكم يحل فمه يا ويقول كذا كذا ودخول الإسرائيليين وكذا. أنتم عملتوها، أنتم السبب في كل هذا. كيف بن علي قدامكم ملاك، بن علي قدامكم، قدام الغنوشي والعصابة بتاع الغنوشي يعتبر ملاك لأنه وقف يعني كانت له علاقات ومشى مع أمريكا ومشى كذا، لكن ما سيبش الماء على البطيخ وما في لحظة من اللحظات كانت عنده شوية نخوة. أمنتم لا تملكوا نخوة ولا تملكوا شهامة ولا تملكوا كرامة، ما عندكمش لا كرامة ولا نخوة ولا شهامة ولا عندكم ذرة من الرجولة، ذرة من الرجولة ما تكسبوهاش. وجاي تو تدجلوا علينا تقولوا تعملوا العملة، وانتم لحد الآن تحكموا. مهدي جمعة هذه ورقة بتاعكم حاطينها غادي، ايش عمل؟ لا يفي. وانا اقول للاخوة الاعلاميين اللي قاعدين يدجلوا يودي شوية على الناس، كثرتوا لها كثرتوا لها. حتى الكبولة هذه جايبينها في بتاع نفس الشيء تخدم في جايب كل واحد جايب خديمة مش اختاروه هم، جايب خديمة تخدم له، قاعدة تقوم بمهمة هي مسكينة مخها فاضية ما عندها شيء تشوف فيها، طفلة بتاع رقص وبتاع حاطينها فاك كل واحد جايب مساحة باش تمسح له دار تنظفها له، جايبينها فقط باش يمسحوا بها. هاي عارفينها تشتغل ضرب والفلس وكذا، يقول اعملي كذا تعمل كذا، بقية ما عندهاش، ما عندها فسوق مذوق. وغيرهم تشوف فيهم الان هذا كل جايبينهم خدم وحشم، بينما ذاك الشيخ العمالة والنذالة والرذالة قاعد حاطط الراس مع الراس مع السبسي، فهمني، وقاعدين معناها ينفذوا في المخططات الأمريكية الصهيونية خطوة. اي قالوا الفرصة جفلت، لا يحبوا زعما كيفاش يروموها الفرصة باش يركبوا عليها. مش هكا يا باجي، قلت لهم تحبوا تركبوا على الفرصة وهي جافلة، لا ما تقدروش، هذه باش تروموا تونس مستحيل، انساها مستحيل باش تروموا تونس باش تركبوا عليها انتم ولا يركب عليها اوباما ولا كاميرون ولا نتنياهو، من المستحيلات السبعة هذا انسوه. اخوتي اخواتي، يعني موضوع هذا تاع جربة ومتاع معبد الغريبة هذا، سواء محج سواء المزار، يعني لحد الآن توانست، يعني مش اللهم إذا كان صارت تغييرات من قديم الزمان. مسلمين بالجربة غادي يمشي يزوروه ويتبركوا به كما عليه عبارة عن مزار، يحبوا يعملوا محج، أما مش يعملوا لي مسمار شحال يهود العالم الكل يزوروه، لا ما ثماش الكلام هذا. لا شنو يعني عم ترموه معناها إذا سمحت الظروف باش تعملوا دولة غادي في جربة، هذه هي سي صح. إذا كان باش تردوه تعطوه الأهمية هذه، تردوه كذا تولوا عصركم كلكم الجربة، يهود العالم الكل، ونلقوا روحنا نهار من النهارات كما فلسطين. وهذا هو المخطط. هو قلت لكم أنا في فيديو سابق، هذه من غرائب الدهر. أول ما فكرت الصهيونية العالمية، أول ما فكرت في إقامة وطن قومي لها في تونس. أي أرجعوا للتاريخ. ولا غرابة الآن أنهم بعد أن ضاقت بهم السبل في المشرق حزب الله مش قادرين عليه. لك شوف
هذا ما يسمى بإسرائيل خايفة ترعش من حزب الله. وسوريا بالرغم من دمرها وكل شيء ما تنجم تعمل حتى شيء. كان الصهيوني إذا عاجز إيران قوات مغادي وذاق حولها الخناق، حولها الكيان غادي، وما يجيكش عجب يطلعونا عاملين لنا هذا مسمار شحاح غادي تاع الغريبه محج ومزار وكذا كذا باش يرجعوا للفكره الاولى نتاعهم قبل ما يخموا في فلسطين، قبل ما تهزهم بريطانيا لفلسطين ويقول لا تونس وجزء من ليبيا مصراتة والمناطق هذه حتى طرابلس هذه الوطن القومي تاع اليهود، ويجوا يحتلوا الارض نتاعنا. كل شيء وارد، كل شيء وارد، كل شيء وارد. لذلك يجب أن نعمل العقل، نعمل العقل، نتعامل مع الأشياء بالعقل. أولا نسحب، يا ريت كل الدول العربية، يا ريت هذه غلطة تاريخية لو ارتكبناها، غلطة تاريخية أننا سمحنا وارتكبنا حماقات كبيرة. يا ريتنا أبقينا على اليهود نتاعنا في تونس، يا ريتنا أبقينا على اليهود نتاعنا في الجزائر، يا ريتنا أبقينا على اليهود نتاعنا في مصر، يا ريتنا أبقينا على اليهود نتاعنا في اليمن. هذا أولاد بلادنا، كيفاش تعطيهم الإنجليز لناس جايين وناس جايين من أوروبا الشرقية يعملوا بيدخلوهم في الجندية ويعملوا فيهم ما يعملوا فيهم، ويدخلوا فيهم حاجات اللي ما فيهمش. عمرهم اليهود التوانسة ما كانوا يفكروا في فكرة الصهيونية ولا إقامة دولة في فلسطين أبدا، ولا في الجزائر ولا في اليمن ولا في غيره. الفكرة أصلا ما جتهمش لأنهم عايشين في بلادهم. بينما يعني إنجلترا هي التي كانت وراء دعم الحركة الصهيونية في أوروبا واستغلالها في نطاق الهيمنة الاستعمارية نتاعها لتكوين قاعدة في فلسطين في قلب الوطن العربي، وفصل الجناح الشرقي عن الجناح الغربي للوطن العربي في وسط، جاي في القلب، جاي في القلب. وحماية جعل الصهاينة كلاب حراسة لمصالحها في الجزيرة العربية وفي المشرق العربي. لحد الآن هي قاعدة. لو أمريكا اللي يقولوا إسرائيل وكذا اسمه الناس يقول لك لا ما عندهم يحكموا اليهود، سي با فري، ما عندهمش القوة. هذه دولة كرتونية. حزب الله مش قادر على حزب الله. هاو بالدليل القاطع. والله العظيم لو إسرائيل غدوة يعني تهاجم لبنان ستمحى من وجه الأرض. أقول لكم ستمحى تماما من وجه الأرض. هذه مش نتكلم فيكم من خلال التحليل ومن خلال المعلومات، وعارفين هذا، الصهاينة عارفين هذا، ولذلك حتى أمريكا بدأت تتخلى عنهم. إيه؟ أمريكا بدأت تتخلى، وهي إنجلترا بدأت تتخلى على منطقة الخليج العربي كله، عارفين لا مستقبل لهم هناك. والصهاينة أنفسهم عارفين أنه لا مستقبل لهم في أرض فلسطين، وما عادش عبارة، قلت لكم عبارة عن تيجر بابي، أمشي تقول تنحى عليهم. لو تنحى عليهم أمريكا وإنجلترا وفرنسا وألمانيا المساعدات مدة أسبوع، سوف تنهار كبيت من ورق، سوف تنهار كبيت من ورق. كما عايشين على الهبات، دي مليار غير من أمريكا 50 مليون، ألمانيا قرابة 50 مليار من أمريكا سنويا هبة. من ألمانيا تقريبا 25 مليار دولار، 25 مليار دولار، فرنسا إنجلترا غيره. لولا هذه الهبات بالمليارات بمئات المليارات ما كان لهذا الكيان أن يبقى ويستمر. ولحد الآن هذا الكيان هذا مربوط
في خيط رفيع اضرب وتيح، ما عندهم شيء. تخافوا من الكيان الصهيوني؟ الكيان الصهيوني يعني أوهن من خيط العنكبوت. ولما قال نجاة نتاع إيران، أنا مش إيرانيين كل حد على روحه، لكن كلام صحيح، كلام صحيح. إسرائيل أهون من بعوضة، عبارة عن بعوضة سيريان لتو، ما يخوفوكمش بالكلام تاعهم وكذا. أنا ما عندهمش الوزن الثقل هذا، قال لك ولا موساد وكذا ويحكموا في العالم اليهود. لا هذه كلها عبارة عن بولة منفوخة، ما يحكموش لا في ألمانيا ولا في فرنسا ولا في أمريكا ولا حتى شيء، ما يحكموش، محكوم فيهم ولا يحكموا. الوهم اللي حاطينه لكم في دماغكم وتتخيلوا اليهود يحكموا في ألمانيا وصحافة ألمانيا واقتصاد ألمانيا واقتصاد فرنسا واقتصاد شنو، هذو كل مزارعينه هما اليهود باش يخوفوكم. أنا أقوى منكم، نتحكموا في مصيركم عن طريق الدول الأخرى. هاي دويو جد على المغفلين، ربما يجد عليهم، من العارفين بخفايا الأمور ما يجدش عليهم. يعني هم عبيد في أيدي أمريكا، وعبيد في أيدي فرنسا وأيدي إنجلترا وأيدي، نشوف فيهم هنا أذلاء، حتى يمشوا أذلاء. هاي قلب صحيح عندهم بنوك لا، لكنهم أذلاء عبيد ومحكوم فيهم من قبل الغرب، ولا تظنون العكس إخوتي أخواتي. هذا وهم يحاولوا أن يزرعوه أدمغة المغفلين من العرب. مش يقولوا احنا اي حتى درجة ولا يقولوا السياحة التونسية ستنهار إذا ما دخلناش الإسرائيلي لتونس. يا والله العظيم شو الكلام هذا؟ شنو احنا قال لك عندنا السياحة في تونس كانت مزدهرة ولو سنين طويلة بدون هالمشكلة هذه. شنو الموازين اللي انقلبت الآن باش تولي نجاح الموسم السياحي في تونس راهن بإدخال هؤلاء الصهاينة بجواز السفر إسرائيلية إلى تونس. شوف الكذب، شوف الكذب كيفاش، وقلب الحقائق والتقليب وكذا. إذا لم يكن الأمر حقيقة الأمر أن النكبة وعصابة الغنوشي والطرطور قرطاج الضالع في العمالة، حتى مش ورميت حتى شوش راسه بايع كل شيء. إنسان نذل، إنسان حقير. إنسان كان يسكر في باريس، هذا يسكر إخوتي أخواتي في باريس كل ليلة لين يشخوا على روحه في سروال، ثم شكل من هكا يروحوا بيه بايع في سروال الدار. هذا هو الرزق. ما عندوش مبدأ ولا دين ولا ملة. إنسان مخرف، إنسان بايع القدام والوراه ومسخ. جابوه لنا رئيس لتونس ليخدم الأهداف تاعه، لأنه عميل ركع لهم. قال نعم أنا نخدمكم، أنا خادمكم المطيع، حطوني فين نحبوا. وهو قائد الجيش التونسي، هتشوف فيه القائد الأعلى للجيش التونسي. وتوا جبل الحرمة في جبل الشعامبي، جبل الشعامبي أصبح إكس تيريتوريال. الجيش التونسي ما يدخلوش، ما يعجبكش هيك. واليوم نقرأ خبر في سوق الجمعة في الجندوبة على الجبال. قال لك اكتشفوا على شكون دجلوا، اكتشفوا إرهابيين وكذا ومخابة وكذا. هم موجودين من زمان، من 3 سنين توا، ومعسكرات التدريب والملاجئ بتاع الإرهابيين موجودة من برقة حتى آخر نقطة في الحدود التونسية جنوب تونس. وبعلم المرزوقي وعلم وزارة الدفاع وعلم وزارة الداخلية. إخوتي أخواتي ترهنوا عليكم، راهو يكذبوا عليكم، عن فيكم شيء. هم على علم، وهم بالعكس هم قاعدين يغطيوا، يستعملوا في الجيش بتاعنا والحرس التونسي بتاعنا
والقوات الامن بتاعنا باش تحمي معسكرات الارهابيين على طول الحدود بين تونس والجزائر. ويخلوا ويستخدموا في وزاره الداخليه ووزاره الدفاع، مش عارفين السلاح داخل من ليبيا يتعدى بالشاحنات عبر تونس. مغمضين عينيهم ويعطوا اوامر للدوريات الموجوده ما تفتشوش. داخل السلاح بالكميات كبيره من ليبيا داخل تونس، دول السلاح اللي جاينا بالبواخر وعارفين هذا. والحبل على الجراد. يعني وزاره الداخليه تغطي على الارهابيين وعلى الاسلحه الداخله تونس. الجيش التونسي اللي تحت امره الطرطور تاع قرطاج الخائن العميل، كذلك الحرس الوطني نون حتى هو نفس الشيء. ويجوا يدشلوا علينا الان يقولوا ما نجمناش وكذا، وتدفعوا بشبابنا الى الموت. علاش تدفعوا فيه الموت مساكن؟ اذا تعرفوا انها انتم عارفين كل شيء. قال لك لقينا الغام متطوره لم يصعب التعامل معها. قلت لكم شكون زرعها الالغام المتطوره؟ ناس اخرى جنون هم اللي زرعوها، جابوها جنون اخترعوها جنون. الالغام المتطوره هذه كما الامريكان والانجليز وغيرهم هم اللي صنعوا الالغام هذه ودخلوها لتونس بمعرفتكم انتم. معرفتكم كما نقول انتم اخوتي اخواتي، اقصد الزلمه الاكبر الخائن الاكبر الخازوق الاكبر القهرمان الغنوشي، وبمعرفه السبسي وبمعرفه طرطور قرطاج. هذم الثلاثه على الاقل عارفين كل شيء. حتى السبسي داخل معاهم في اللعبه، داخل معاهم في لعبه الخيانه ولعبه التلاعب بمصير تونس، وراكع يعني عموم بطحها الان يعني انبطاح تام واحزاب اخرى وحمل همامي. يعني استطاع هؤلاء الغزاة الجدد ان يدجنوا عدد كبير من احزاب المعارضه الكرتونيه في تونس، والكل ماشيين بنفس الخط وكلهم ينفخوا في نفس البوق. اخوتي اخواتي، الى ان القاكم استودعكم الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.